الخير، معكم ام ثاني. حابة تقول لكم مثلا راجلك جاب لك اللحم dinde وانتي dinde شوية ماهوش طياب وكاين ما يشتيش الذوق نتاعو، واش ديري؟ تبليه مليح، ديرلو قرفه، كمون، زنجبيل، ثوم بودره، تبليه كاع بالتوابل، كثري له الملح وديريه في طيب ليلة كاملة، معناها معنى mariné. غدوه جيبي البصل، ملعقة زيت وملح وديريه يطيب على النار، وديري مع هذيك الملعقه باه يقعد طياب. ومن بعد شوفوا قليت له حبات بطاطا، زوج حبات بطاطا وحطيت، ولا اروع طبق صيفي ساهل وبنين. انا نهضر على اللحم تاع ال dinde، كاين اللي ما يحبوهوش. انت كي ديريه بهذه الطريقة صدقيني كاع ياكلوه. ديري التوابل كاع اللي عندك.